يشيمون على حرقي، يشيمون على حرقي وابكي يمهم استلذ سيف بدليلي وابكي يمهم، عوفا حضن امي وابكي يمهم، عايف حضن امي وابكي يمهم، قبل نشفت دموعي قطعوا بي. يا هالقال ضيمي كله من هم، يا هالقال ضيمي كله من هم، هذا غيار وجهي كله منهم. يا هالقال ضيمي كله من هم، هذا غيار وجهي، هذا غيار وجهي كله منهم، عيون بدمع طفله كله منهم، ولهم نابع لناب انطبق بي. اصبحوا هم بدليلي، اصبحوا هم بدليلي واحمد الهم، اصبحوا هم بدليلي واحمد الهم، بصلاتي بصلاة لهم اثوب احمد لهم، سهروا يردون شتلي واحمد لهم. بس انا احمد دلالة هم يردون شتلي، سهروا يردون شتلي واحمد لهم، ونمت ودر الرمح يرتكز بي. حبيبي ما فقدني اليوم، حبيبي ما فقدني اليوم، ويمين مشى غير عندنا عهود ويمان. حبيبي راك فوق حشاي ويمون، ويمون قلت يا محلى جد مراك بي. عيد لي عيد صعب. حبيبي ما فقدني اليوم، ويمن مشى غير عندنا عهود ويمان. حبيبي راك فوق حشاي ويمون قلت يا محلى جد مراك بي. سلامتك يا حبيبي. كمل. ما اريد اللي جاي يشوفوني يكرهوني. تعرف انت اللي قاطع الشعر، شعرك اثناء قراءته يعني ينزعج منه. كيفك؟ يلت قدر الشهامه والنشامه. اي لنا حصة بجبينك والنشامه. النشامه. ولنا شهقة على نحرك والنشمه، وطمع ما اريد منك بالمجيد. يعني شامة ورا صار بشرح ظنت ولفي وخذيت شلون شاماه، افترك راسه وشفت بالصدر شامة، لمستها بطرف صبعي وزعل شو ما رضى اليوم الله هذا يخزر بيه. امه تشوفه شاوانه لشامه تعبتها مقربت ريا لشمه. بوي امه ايش بيها امه؟ امه تشوفه شاوانه ليش امه تعبتها مقربت ريا لشامه. الشلع قلب برده وصفنا عسى من الله وانصفنا، نديته تستحي الحنة، سنة يغار من سنة، الشامه مقابله الشامه، يمشوا هن قدامه يتلثم فضحا الثامه. صار امه تشوفه شاوانه لشامه تعبتها مقربت ريه لشمه، الشلع قلب برده وصفنا عسى من الله وانصفنا، نديته تستحي الحنة، سنة يغار من سنة، الشامه مقابله الشامه، مقابله الشامه، يمشوا هن قدامه يتلثم فضحا الثامه. زعل وتقربا شامة لشامه، ابتسم وتفارقا من صد علي. بويا يعني الشامه هي هالقد بس بفلك مو؟ طبعا مو؟ طبعا.